ليش ما بيكون في الطالب أو الباحث العربي بأي بلد عربي التاني ببلد تاني عم يقدر يعرف هالبلد التاني شو عم ينتج، أو حتى مرات من جامعة لجامعة ما بيعرفوا بعضهم الرسائل والأطروحات عن أي مواضيع عم بيعالجوا. نحتاج كباحثين في بداية إلى التعرف على الدراسات السابقة في المواضيع التي نشتغل حولها. As a student أول ما بلشت لقيت صعوبة أحصل على هالمقالات، لأنه عادة الداتابيسز الموجودين بتقدر تشوف شو عم بينكتب أو شو عم بينشر ب international journals. J'avais dans mon entourage des étudiants et des chercheurs qui avaient quelques difficultés à trouver des ressources sur l'enseignement et les systèmes d'enseignement dans le monde arabe. أنا حب أقول الحقيقة إنه شمعة بلشت أو بدأت كمغامرة معرفية جريئة. ابتدأ الموضوع الفكرة يعني ضوت براسي بالثمانينات، هالكلام قديم بالحقيقة. أنا كنت عم روح كتير على مكتبة الجامعة الأمريكية ببيروت، فاكتشفت شيء اسمه إريك. فأنا قلت أنا غريب كيف نحن ما عنا هالشيء، وإنه هالشيء كتير مهم للواحد يشوف شو عم بصير بالدنيا أو شو عم الزملاء شو عم يعملوا. فما طول الموضوع كتير ولقيت تمويل لأعمل شيء بلبنان مشابه. سنة 2000 لقيت فرصة تانية، كان الأمور صارت أوضح، بقى بلشنا الحديث بالموضوع أنا وعدد من الزملاء، منهم الدكتور حسن الإبراهيم اللي هو صديق وزميلنا بالكويت. وبال2006 بالحقيقة بالهيئة اللبنانية للعلوم التربوية قدمنا مشروع لفورد، حصلنا على تمويل لننشئ شمعة باعتبارها شبكة معلومات عربية بالتربية. الجهد الذي بذل في ال10 سنوات الماضية جهد كبير جدا بإمكانيات محدودة. ليس لدينا حكومة تدعمنا ماديا، وإنما نستعين بمؤسسات الدعم كفورد فاونديشن على سبيل الفردية، والصندوق العربي للتنمية الاقتصادية والاجتماعية. صرنا نطور الفكرة وصرنا كل ما قلنا نقدر نقنع دونر تانيين مؤسسات تانية إنه المشروع ماشي والمشروع ضروري. بلشنا إذا بدك عن جد يعني حجر عمرنا، دوكيمنت دخلنا بالداتابيس، وبلشنا أكيد دغري طلعناها أونلاين، وصار بلشنا بناس كتير قليل عم بيفوتوا على داتابيس حساب 100 بال2008. هلأ نحن بال2017 حول 35,000 يوزر بفوت بالشهر لعنا، تغطي من 17 دولة عربية. قاعدة معلومات إريك عملنا اتفاقية معها تيسمحوا لنا ندخل بشمعة الإنتاج التربوي يلي من مؤلفين عرب أو عن العالم العربي. هيدي كانت إنجاز كتير كبير ومهم لنا. اليوزر من كل العالم بيفوتوا على شمعة. كليات التربية هن اللي بيزودونا بالإنتاج، إذا كان عندهم مجلة أو للرسائل والأطروحات هن بيعطونا المعلومات عنهم تنحطهم بقاعدة معلومات شمعة، وهذا أفضل إنه يكون من خلال اتفاقيات مع كليات التربية بالعالم العربي. صار في يعني الطالب يعني بسهولة يقدر يحصل على مواضيع دقيقة والمراجع تبعها، وبذات الوقت الفول تكست كثير ساعد إنه عندهم نص الكتب اليوم صارت تقريباً فول تكست والمجلات والدوريات، فهيدي كمان كثير سهلت على الطالب، بالإضافة إلى إنه مجانية. هيدا الأكسس المجاني كمان لأنه نحن بلبنان يعني الطالب الجامعي بده يكون عم يحضر على المكتبة على القليلة، مثلاً بعض الجامعات ما في يكون عم يعمل الريسيرش على إبسكو مثلاً أو على بعض الداتابيس إلا من حرم المكتبة. Le fait que Chama soit maintenant accessible dans EBSCO est absolument formidable parce que ça rend toutes les ressources que Chama met à disposition accessibles à plein d'usagers qui ne connaissent pas forcément son existence. الناس ممكن تفكر أنه بس مقالات مكتوبة بالعربي موجودة، لا، هو كل شيء انكتب عن الدول العربية أو طلع من الدول العربية، ممكن يكون بالإنجليش، ممكن يكون بالفرنش، ممكن يكون بالعربي. وفي أيام بنكون بريسيرشنج
تيرم مثلا موجوده بنعرفها بالانجلش وما بنعرف المرادف تبعها بالعربي، ففي ثيسوريس اللي بيخلينا بيساعدنا انه اوكي اذا ما لقينا هيدي التيرم ممكن نكون نلاقي بحث مكتوب عن نفس الموضوع بس مستعمل تيرمز تانيين، خاصة إذا عم ننبش بين لغة ولغة تانية. فكتير بيهون يعني حتى طريقة استعمال الداتابيس كتير بتهون إنه نلاقي يلي نحن عم ننبش عليه. فباعتقادي إن يمكن كل الباحثين العرب مفروض توصل لهم هذه المعلومة إن في موقع مجاني تماماً يوفر مصادر بيانات ومعلومات مجانية. بأول عمر جامعة حسينا إنه في نقص، الطلاب حتى مرات شوي الأساتذة ما كتير عارفين شو يعني قاعدة معلومات، ما كتير عارفين لشو بالضبط. يعني حسينا في هيدا النقص. بناء على هيدا النقص، على هالحاجة كمان رحنا قصدنا دونرز جبنا جرانت وطلعنا بمشروع انه نعمل تدريب بكلية التربية لطلاب الماجستير والدكتوراه. مؤسسات زي شمعة تاخد الليد وتعمل مبادرة لرفع كفاءة الباحثين، بتكثف شغلها على موضوعات هي بالفعل بتلمس نقاط ضعف عند الباحثين أو شباب الباحثين، ومن سلبيات البحث الاجتماعي في الوطن العربي، سواء بقى في التربية أو في علم الاجتماع أو في تخصصات أخرى. من البداية فكرة شمعة هي فكرة تطوعية، يعني ولا لحظة من يوم اللي طلعت الفكرة فكرت أنا أو أي من الزملاء إنه نعمل شيء برودكت للبيع. وشمعة اشتغلت على two different إذا بدك directions لنكون عم نأمن الاستمرارية. أول بارت اللي هي السستينابيليتي تبع شمعة، وتاني بارت هو كيف to develop شمعة more to become really independent and making being able إذا بدك to support itself وحدها. شمعة تبحث عن جهات خارجية تؤمن بازدهار الشعوب وتؤمن بازدهار المجتمعات المعرفية، وبالتالي تقدم دعمها إيماناً بالعلم والمعرفة. شوف شمعة بعد 10 سنين جمعية اللي هي واقفة على إجريها وعم تعطي كل شيء بتقدر تعطي تتصير إذا ما بدنا نقول أحسن من إريك مثل إريك. يمكن هذا ما نسعى إليه، أن تحصل شمعة في سبيل استدامتها وتطورها على دعم خارجي من الجهات التي تؤمن بما تقوم به شمعة من جهود بحثية ومعرفية، وتؤمن أيضاً أن شمعة قادرة على تنويع خدماتها وإثبات جدارتها، وبالتالي تكون إلى جانبها مساندة وداعمة.